السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. اليوم ان شاء الله غنصيب واحد العصير ديال الحامض كيجي ساهل وزوين. بالنسبة للمقادير عندنا فيه 5 ديال الحامضات، وعندنا تفاحة كبيرة مقشرة اولا 2 تفاحات صغار مقشرين، وكاس ديال سنيدة. بالنسبة للسنيدة على حسب الذوق، وعندنا اطرو ربع ديال الماء. بسم الله. غنبداو غناخدو الحامض من بعد ما غسلناه ونشفناه، غنحكوه بالحكاكه الرقيقه. غنحكو ليه غير الطبقه الخضراء، ما غنهبطوش الطبقه ديك الطبقه البيضاء لانها كتجي ماره. من بعد ما حكينا كتكون بحال هكايا، غنستمر حتى نحكوه كلهم. نحكو الحامض. من بعد ما كنحكو الحامض كيجي على هذا الشكل، كنحصلوا على القشر بحال هكايا. دابا ندوزو نعصروا الحامض ديالنا كامل مزيان مزيان حتى كنحصلوا على عصيرة الحامض. من بعد غناخدو الكاس ديال مولينيكس، غنخويو فيه العصير ديال الحامض اللي حكينا عليه، مع القشور ديال الحامض اللي حكينا، وغنزيدو عليهم السكر سنيده، ونزيدو عليهم هادوك التفاح اللي قشرنا، وغنطحنو كلشي في الكاس. من بعد ما كيطحن العصير مزيان كنخويوه في الصفايه، وغنصفيوه مزيان حتى كيبقى لينا غير هذوك القشره بحال هكايا. هذا كنرجعوا العصير للكاس، وغنزيدوا عليه الماء،
وغنديرو كلشي يعاود يطحن مزيان مزيان. طيب تطحن مزيان صافي، وكنقدموه بالصحة والراحة. من بعد ما كيوجد كيجي على هذا الشكل، كيجي زوين بزاف، وكيشبه المذاق ديالو كيشبه المذاق ديال المناضة ديال الحامض، وبالنسبه لي انا احسن من المناضة يعني. وكنقدم بحال هكا وبالصحة والراحة.